لو بتحبي تعملي البانيه وما بينجحش معاكي يبقى لازم تشوفي الفيديو ده. هنعمله بأسهل وأسرع طريقة، والطبقة الخارجية عمرها ما هتفك منك ولا هتقع منك وهي بتتحمر، وحاجة كده تحفة جدا، وهياخد لون دهبي كله زي بعضه زي ما انتوا شايفين. وهنعمله ببيضة واحدة وكمان من غير حليب. تعالوا بينا ندخل على الوصفة ونشوف هنعملها مع بعض ازاي. اول حاجة جبت كده معايا بصلتين وسط او بصلاية كبيرة او على حسب الكمية اللي انتي هتعمليها. هبدأ كده اللي انا ابشر البصل بتاعي بالمبشرة. بعد ما بشرته كده وخلصت الكمية بتاعتي، هبدأ اللي انا احط عليه معلقتين من الملح. انا زودت الملح علشان عايزة انزل كل المية اللي فيه وينزل معايا بسرعة. اديته تقليبة كده مع الملح وهسيبه حوالي 3 4 دقايق مش اكتر من كده. بعد كده هرجع له زي ما انتوا شايفين كده بدعك المية بتطلع معايا ما شاء الله. هبدأ بقى اللي انا اجيب مصفى واحط تحتها بولة واحط فيها البصل، وهبدأ اللي انا ادعك البصل بايدي كويس جدا لحد ما اصفي كل المية اللي فيه واخد العصارة كلها. وهينزل معايا بكل سهولة وما شاء الله عمل لي كمية حلوة جدا من المية شايفين، علشان زودنا الملح وسبناه كمان شوية عليه. فالخطوة دي بتنزل كل المية اللي في البصل. بعد كده هبدأ اللي انا اعصر ليمونة كاملة عليه، وممكن بدل الليمون تحطي معلقة خل. بعد كده معايا بيضة، والبيضة دي هتعمل لي كيلو بانيه. شايفين بقى، يعني مش هنعمل كمية بيض كتيرة ولا حاجة، موفرة جدا. هنبدأ بقى اللي احنا نتبل مية البصل. حطيت فلفل اسود والسبع بهارات وحطيت شوية ملح صغيرين، لان انا حاطة ملح كتير على البصل، فما تزوديش الملح وما تحطيش ملح اصلا غير لما تدوقي مية البصل، لان ممكن ما تحتاجيش اللي انتوا تحطي عشان ما يجيش حادق معاكي. بعد كده قلبت البيض بقى مع التوابل ومية البصل كويس جدا لحد البيضة بتاعتي ما فكت خالص. بعد كده جبت البانيه بتاعي وهبدأ احطه في التتبيلة دي. البانيه طبعا مغسول كويس وسبته في مصفى لحد ما اتصفى من المية اللي فيه. تمام. بعد كده هبدأ بقى اللي انا اقلبه في التتبيلة كويس جدا لحد البانيه بتاعه كله ما يتشرب من التتبيلة دي. تمام. بعد كده هبدأ بقى اللي انا اغطي البانيه واحطه في التلاجة من بالليل لتاني يوم، او اقل حاجة تسيبيه في التتبيلة من ساعة لساعتين. تمام، بس كل ما يشرب من التتبيلة هياخد الطعم اكتر ويبقى احلى واحلى. فسيبيه على قد ما تقدري. بعد كده بقى بعد ما تشرب بقى من التتبيله وبقى حلو، هنبدا اللي احنا نغلفه بالفيجيتار او البقسماط. انا معايا فيجيتار سايب بجيبه كده جاهز من عند العطار، بيبقى حلو جدا وسعره بيبقى جميل عن الاكياس اللي هي بتبقى مغلفه. تمام. فتقدري ان انت تعملي فيجيتار او بقسماط ناعم المتوفر عندك. احنا بقى مش هنجيب بولة فيها بيض ولا حليب ولا الكلام ده كله ونقعد نعمل من هنا وهنا ونستهلك ويبقى مكلف علينا. لا، احنا عايزين نعمله يبقى موفر وما نستهلكش حاجات كتير. فزي ما قلنا الكيلو البانيه هنعمله ببيضة واحدة، واحنا قلبنا البيضة في قلب او مع مية البصل. فاحنا هناخد من التتبيلة نحط في الفيجيتار على طول، مش هنعمل حاجة اكتر من كده. وانتي بتحطي بقى الفيجيتار تضغطي كده بايدك من ناحيتين علشان يمسك فيه كويس وما يقعش. وعايزة اقولك ان الطبقة دي مش هتقع خالص وهتجربوه وهتشوفوا في الاخر النتيجة كمان. هفضل بقى اعمل كل الكمية بتاعتي بنفس الطريقة. باخد كده من التتبيلة وبحط في الفيجيتار وبضغط عليه من فوق ومن تحت، يعني علشان ما يمسكش ما يقعش مني قصدي الفيجيتار. تمام. بعد ما خلصت بقى الكمية بتاعتي كلها بجيب زيت واسيبه لحد ما يسخن كده، واخلي النار تبقى وسط علشان ما يتحرقش مني ويستوي كويس. ما اول ما بحطه ما باجيش ناحيته خالص ولا تقلبيه ولا تيجي ناحيته. ليه بقى؟ علشان لو قلبتيه وانت لسه حطاه الطبقة اللي عليه هتقع منك، فلازم تسيبيه لحد ما يتشمع كده معاكي. بعد كده ابدأي اللي انت قلبيه على الجنب التاني. سيبيه على الجنب ده شوية والجنب ده شوية علشان كله ياخد لون واحد ويستوي معاكي كويس. وما بتحطيه وبعد شوية بتلاقيه كش شوية كده، تقدري اللي انت تحطي واحدة كمان جنبها. بعد ما بياخد لون حلو بالشكل ده، اخد لون ذهبي وزي ما انتوا شايفين ما شاء الله الطبقة اللي عليه ما وقعتش خالص وحاجة كده تحفة جدا. عايزة اقول لكم ان ريحته طالعة في منتهى الجمال.
بجد يعني تتبيلته وهو كمان بيستوي كده طالع تحفة جدا. طلعت كده اول دور زي ما انتوا شايفين. بعد كده هبدأ اللي انا احط دور تاني، وبخلص كل الكمية، والطبقة برضو ما بتقعش ولا اي حاجة وهو محطوط كده على بعض، ولا بيلزق في بعض ولا اي حاجة. اما بيتشمع كده وبقوم قلباه وبوسع لنفسي لان بيكش شوية، وبحط واحدة تانية جنبهم لحد ما بياخد لون ذهبي كده من الجنبين الاتنين. ببدأ اللي انا اطلعه على طول، وبطلعه على مصفى علشان يصفي الزيت الزيادة اللي فيه. تمام، هطلع بقى الدور ده واحط دور كمان، واخلص انا بقى بقية الكمية بتاعتي علشان ما اطولش عليكم، وفي الاخر هنشوفه مع بعض. زي ما انتوا شايفين كده خلصت تحمير البانيه ما شاء الله، كله واخد لون واحد، لونه تحفة جدا، مقرمش من بره وطري وجوسي كده من جوه، مش ناشفة اللحمة نفسها مش ناشفة معاكي. تعالوا كده نقطع واحدة ونشوفها، ما شاء الله بجد حاجة كده تحفة جدا. والطبقة زي ما انتوا شايفين، وانا حتى بقطع كده بايدي ما بتقعش ولا بتتهري ولا اي حاجة، بجد جوسي كده من جوه، واللحمه طريه وحاجه كده تحفه، وطعمها حكايه بجد. هتقدري بقى اللي انتي تقدميه مع رز او مكرونه، او ممكن تعمليه سندوتشات في عيش، فاللي انتي حابه تقدمي فيه معاه يعني براحتك خالص اللي انتي عايزاه. وتقدري بقى تحطي شويه سلطه جنبه، هيبقى وجبه متكامله وحاجه كده تحفه جدا. ايه رايكم بقى في الجمال ده؟ عملنا اسهل واسرع تتبيله للبانيه. زي ما قلنا الطبقة عمرها ما هتقع منك ولا هتفك، وعملناها ببيضة واحدة، مش مكلف خالص، سهل وموفر، وان شاء الله النتيجة هتعجبكم. جربوه، ولو عجبكم ما تنسونيش في اللايك والشير وسبسكرايب للقناة، ودعوة حلوة